غنتلكيش خراب البيت عوجت رقبتها. خايفه مني؟ انت خايفه من ايه؟ خايفه من خالته؟ ها؟ رمانا الملوخيه اهو عشان خاطر ده. امك مش عايزه تقطف معايا الملوخيه ده. هو انت حاسه ان انا بقطف ملوخيه جايه تساعدني؟ انت حاسه ان انا بقطف؟ بصي غضبانه عايزه ده. انت حاسه يا هبه ان انا بقطف ملوخيه فجايه تساعدني؟ ودلوقتي يا جماعه ام دهب الساعه 5 الفجر حالا لقيتها كانت بتتفسح هي وابو دهب وجايه تقطف معايا الملوخيه. بقالي كتير ما غنتلكيش خراب البيت عوجت رقبتها. خايفه مني؟ انت خايفه من ايه؟ خايفه من خالته؟ ها؟ رمانا الملوخيه اهو عشان خاطر ده. خالته ام بوس اهي بتعمل اللايك. كبرت يعني مش هنغني للتوته تاني؟ ها؟ مش هنقول يا ام توته عريانه؟ الله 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 ما عادتش بتخاف يا هبه. بس عايزه تخطفك. ها؟ انت خايفه؟